في الإسماعيلية الهدوء اتكسر بخبر محدش قدر يستوعبه. طفل عنده 13 سنة قتل صاحبه. الخلاف بدأ بلعبة، بدأ بهزار، بدأ بخناقة بسيطة، بس اللي حصل بعد كده ما كانش طبيعي. الولد استدرك صاحبه لبيته في حي اسمه المحطة الجديدة، ضربه بعصاية على دماغه، وقع وما قامش. بدل ما يخاف جاب منشار كهربي وقطع الجثة أجزاء. الأهالي شافوا الكارثة والشرطة اتحركت، ولما اتقبض عليه اعترف بكل حاجة. تعالوا نشوف الاعترافات بتاعه كانت ايه. محمد عايرني بأمي، هي امك سابت ابوك واتجوزت عمك ليه؟ وانت مالك بالموضوع ده؟ ايه انت هتضربني؟ ايوه ما اضربكش ليه؟ اوعى ايدك لعورك، انت تعورني؟ طب انا هوريك، انت بتعمل ايه؟ حرام عليك. ضربته على راسه بشاكوش، جري راح على الاوضه التانيه، جريت وراه شدته على الارض، قعدت عليه لحد ما مات. شديته لحد باب الحمام، فتحت خرطوم الميه عليه نص ساعه. بعد كده خدته على الأوضة، جبت المنشار الكهرباء بتاع أبويا، رحت مقطعه 6 أجزاء، حطيت كل جزء في شنطة سودا وحطيتها في شنطة المدرسة بتاعتي. بعد حوالي ساعتين من ارتكابي للجريمة نزلت ومعايا الشنطة، رميت جزء في أرض مهجورة خلف مور كارفور، جزء ناحية بحيرة الصيادين، جزء تاني ناحية البركة، والباقي حطيته في التلاجة، وفي أجزاء حمرتها وكلتها. انت جبت فكرة الجريمة دي منين؟ أنا قبل الجريمة بفترة كنت بتفرج على مسلسل أجنبي اسمه ديكستر، اتأثرت بالفكرة أوي وبالمشاهد البطل وهو بيقطع بالمنشار وقلدته. المفاجأة بقى ان التحقيقات كمان حبست والده احتياطي، لان في شك ان والده كان عارف باللي حصل وساعده في اخفاء الجريمة، ولسه التحقيق شغال ولسه الحقيقة بتتكشف. السؤال بقى اللي شاغل الناس، هل الطفل ده هيتعدم؟ القانون المصري قال لا مش هيتعدم، اللي تحت 15 سنة ما بيتعدمش ولا بيتسجن مؤبد، بيتحجز في دار رعاية لحد ما يتم ال 21 سنة، يعني في حساب بس مش عقاب زي الكبار. وفي حاجة مش واخدين بالنا منها كلنا، ان طفل يوصل للقتل يبقى في خلل كبير، في خلل كبير في بيت، في خلل في تربية، في محتوى بيتشاف على الموبايل محدش بيراقبه. احنا محتاجين نرجع نعلم اولادنا يعني ايه رحمة، يعني ايه انسانية، قبل ما نسيبهم يتربوا على العنف اللي بنشوفه كل يوم. طيب بالنسبة اللي بيصور او ينشئ الفيديو الجريمة دي، هو كمان بيشارك فيها بس من غير ما يحس. خلينا نكون صوت توعية مش ناقلين رعب. شارك الفيديو ده، يمكن كلمة منك توقف كارثة بكرة.